بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي ندويو على لو بروسيسوس دو لا تيليفونت. بمعنى بروسيسوس هي عملية البيع. عملية البيع بمعنى لو بروسيسوس دو تيليفونت كيفاش كتتم. كنقولو لا ترام دابيل. ترام بحال ترامواي كيف كنقولو، يعني كل ترام فيه هادوك سي لا ميم شوز. غنوريكم هاد التصويره هادي باش تعرفوا علاش كندوي ونرجعوا نكملوا، حيت هي اللي خصنا نفهموا. هانت لا ترام دابيل مثلا فيها بريز دو كونتاكت، فيها ديكوفيرت، فيها لارغومونتير وفيها الكونكلوزيون. فهمتي؟ فوالا بحال الترام، لان نيش بحال الترام ها هي اللي كتشوف فيها كل وحده فيها قاطره كتسمى قاطره. فوالا يعني لا ترام دابيل هي هذيك كل وحده خصك تتبع. يعني ملي غتبدا لابيل راه غتبدا بريز دو كونتاكت وغتتبعها بديكوفيرت وغادي تكمل لابيل ديالك. سي لا ميم شوز. يعني لي زيتاب اللي غتتبع في لابيل في شاك ابل غتتبع فيه هاد الترام باش تبيع للبروسبي. سي اوبليغاتوار. راه ماشي غتجي وتبدا وتقول لي وي بونجور مسيو، بونجور وي سي اون فوز ابيل اجوردي وتنقز وتبدا تهضر لي على شي حاجه اخرى. ميمكن خصك ديما تتبع الترام دابيل ولا السكريبت باش تبيع للبروسبي. يلا مشينا بدينا على بركه الله. Le télévendeur doit s'appuyer sur une trame d'entretien qui lui permet de progresser de façon logique. الله يرحم الوالدين. بمعنى انت ملي غتكون عندك هذيك لا ترام ديالك، الترام دابيل اللي عندك راه خصها تكون كتخليك غادي في لابيل ديالك ولا في لونتروتيان ديالك لوجيك منطقي، غادي وحده بوحده كتعطيه بشويه بشويه. راه البروسبي اللي عيطتي لي من الاول قلتي لي بونجور حنا اس اف ال عندنا نبيعوا لك واحد لابونمون، راه ما غيشريش عندك. يعني غتبقى غادي معاه بشويه بشويه. ها انت بونجور مسيو، هادي راه حنا كنعيطوا لك على دو لابار دو اس اف ار، نو فوز انكيتي با، راه غادي نشرح لك واحد الحاجه، الا عجباتك خذها، ما عجباتكش تخليها. بشويه بشويه كتجيب ليه. الا جيتي دقه وحده ولحتي ليه البرودوي ديالك راه ما غيشريش من عندك. دونك chaque phase de négociation découlant de la précédente et venant préparer la suivante. راه بحال الترام. قالك chaque phase de négociation découlant de la phase précédente. chaque phase كتجي من لا فاز كتكون مكمله لا فاز اللي قبل منها، وعاوتاني متممه وكتبريباري لا فاز اللي موراها. راه ما كاينش هذيك اللعبه ديال كدوي في موضوع وكدوز لفاز اخرى كدوي في موضوع اخر. راه بحال هكا كتوجدوا وكدير لا ليزون صافي. Le respect de cette trame permet d'établir un lien entre le produit préconisé et les besoins du client. قالك اسيدي الا احترمتي هاد لا ترام هادي ديال لابيل غتولي تخليك هذاك البرودوي البريكونيزي ولا المصلحه اللي عندنا تولي تخليك تبيعها selon le besoin du client, ainsi que de répondre aux objections. ou bien sûr واخا تكون عندك هاد لا ترام دابيل راه خصك الا عطاك شي اوبجيكسيون خصك تجاوب عليها. هادي سي لوجيك، ماشي تقول لي بلاتي تنكمل لك هاد لا فاز مسيو ونشرح ونجاوب على الكيسيون ديالك. فين ما يعطيك شي اوبجيكسيون خصك تجاوب عليها. فوالا كاينه boucler systématiquement chaque étape de l'entretien avec un résumé qui permettra de solliciter son avis. فين ما كتسالي شي ترام كدير واحد الريزومي للبروسبي على هذيك الفاز اللي درتي باش كتخليه ديما واش انت معاه ولا لا، واش كيسمع لك ولا لا. Gardez toujours le contrôle de l'appel. هذه مهمة بزاف. Gardez toujours le contrôle de l'appel. بمعنى منين تعيط للبروسبي انت اللي كتحكم في لابيل. نعطيكم مثال. انا هاد التيب ديال البروسبي بعدا ما كنطريطيش معاه حيت حنا عندنا شويه مطلوق نلعب شويه في سونتر دابيل. المهم ما كنطريطيش مع التيب ديال البروسبي. وي بونجور je me présente, c'est monsieur Tantartlan. Vous êtes qui? Pourquoi vous m'appelez? شوف كي ولا
هو اللي كيبوزي لي كيسيون. نو راه انت اللي خصك تبوزي لي كيسيون. الا ما تحكمتيش في لابيل مشى لك لابيل غيولي هو اللي شاد. Vous êtes qui? Pourquoi vous m'appelez? Vous voulez quoi? Ça m'intéresse pas. خصك ديما. Oui, bonjour, bonjour. Vous êtes qui? Monsieur, prenez le temps de savoir de quoi il s'agit, s'il vous plaît. Permettez-moi de vous expliquer. Oui, vous êtes qui? Je m'appelle ta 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 ta. Et alors, vous voulez quoi? Monsieur, doucement, s'il vous plaît, je vais vous expliquer. وانت خذ l'appel. انت خصك تولي معاه شويه اغريسيف. حيت هذا راسو جليجه ديك اللعبه ديال راني نزق ما ديرهاش بيا. فوالا. Suivez votre argumentaire. L'argumentaire خصو يكون منظم. L'argumentaire هما السلاح اللي عندك باش تدافع. Et s'il y a des objections, traitez-les et revenez ensuite à votre trame d'appel. مثلا انت يلا في لا فاز الاولى يلا كتشرح لي بعدا كتسالي بونجور هادي ما هادي ايوا كيخرج لك شي اوبجيكسيون. اس اف ار مسيو اس اف ار سي كوا اس اف ار؟ تشرح لي شنو هي اس اف ار؟ ولا مثلا الا قال لك اس اف ار ديجا اس اف ار ما بقاش فرنساويه راه ولات مثلا شركه اخرى. خاصك تريتي لوبجيكسيون ماشي تنقص ديريكت لابونمون ولا شي حاجه ترجع للبلاصه. دونك كوم جو فوز دي مسيو traiter l'objection, comme je vous ai dit, monsieur, là, on est SFR, et si on vous appelle aujourd'hui, c'est pour voir avec vous si vous avez besoin, Faites connaissance avec votre interlocuteur. L'interlocuteur, انا ماشي كتعيط لي غابات باش تبيع لي، راه كاين لابيل اللي كتكون فيه نص ساعه باش تعرف. يعني الانترلوكوتور ملي كتعيط ليه دير معاه واحد الكونيسونس اون اتوندون كيقلب على شي ورقه ولا شي حاجه دخل معاه في الديتاي. الا كتعرف تجونغلي بليمون، سي كنقول لكم جونغلي بليمون، كتعرف تجونغلي بليمون دخل معاه مثلا يقول لك اتوندي سيل فو بلي حيت كلشي دابا ولا كيتفيناليزا في لورديناتور. اتوندي سيل فو بلي جو في شيرشي مون اورديناتور. تقول لي داكور فوز افي ان بي سي بورتابل او بيان بيرو. خارج الموضوع هذه هرس مع اللعب. Non, j'ai un PC portable. D'accord. De quelle marque? Je sais pas. Attendez, c'est HP. Très bien, très bien. C'est une très belle marque. Parce que je connais des connaissances. Très bien, c'est une très belle marque. C'est une marque américaine. Très bien. Donc HP, déjà, ça sera pas long déjà, je crois, monsieur. Voilà, c'est comme ça. Parlez-lui de lui. يا كاتمينة بقى دويلي على داكشي اللي عنده هو وداكشي اللي باغي يسمع. عاوتاني actualiser les informations dont vous disposez sur ces activités. كتاكtualiser يعني الا قالك شي حاجه كتصححها وكتكمل. فوالا. وبما انك كتاكtualiser يعني كتجدد تجديد. يعني ديما خصك تنوطي، خصك يكون عندك واحد الكتاب وكتنوطي شنو كيقول لك باش ما يرجعش يعاود الهضره. هذا حاجه عندهم هو يعاودوا الحاجه جوج مرات. قالك شي حاجه خصك تسجلها. Notez bien, vérifiez à chaque étape que votre client ne se lasse pas. شنو هي se lasse؟ كيمل. بمعنى الكليون ديالك راه مره كتقولي vous me suivez monsieur, d'accord, ok, vous me comprenez, d'accord, vous me suivez, vous êtes d'accord avec moi, c'est bien ça. كتبوزي عليه دي كيسيون اللي كتخليه وكتعرف بلي راه متبع معاك. حيت البروسبي الا ما متبعش معاك راه غيجيبك واخا يبقى مجرجر فيك حتى واحد اللحظه غيقول لك مسيو ايكوتي سا ما انتريس با، حيت ما فاهم والو. دونك ضروري انت خصك مره خصك تبقى تجر ليه وتعرف واش متبع معاك واش غادي معاك في الخط. هيا. Et qu'il reste réceptif à vos propos. C'est-à-dire quoi réceptif؟ كيسمع. réceptif يعني كيسمع مزيان. مستمع جيد. réceptif يعني باغي يشري من عندك. فوالا. كيف قلت لكم ها هي لا ترام دابيل هي بريز دو كونتاكت. من يلا كتعيط ليه هذا الشيء غادي ندويو عليه بالتفصيل في الحلقه الجايه ان شاء الله. كاينه بريز دو كونتاكت كتعيط للبروسبي بونجور يلا كتاخذ الكونتاكت معاه. كاينه ديكوفيرت كتكتشف شنو خصو شنو ناقصو. وكاينه لي زارغومونتير يعني داكشي اللي عندك انت قاري وداكشي باش السلاح باش غتحاربو. هذه هي الفورماسيون لارغومونتير. وكاينه الكونكلوزيون غتخرج بنتيجه. دونك جو كومبرون بيان. جو ريميرسي مسيو اي كتقطع لابيل ديالك. فوالا هادشي غادي نشوفو ان شاء الله في التتمه الجايه. كنتمنى تكونوا كتستافدوا وكتبوا هادشي كتبوه عندكم سيل بو بلي. او حاولوا تراجعوا
قبل ما تمشي للفورماسيون حاول تراجع هادشي مزيان وسير الفورماسيون انت عارف هادشي وما تخاف والو جلس انت فاهم فهمتي هادشي اللي راه هو اللي غيقريك الفورماتور تمايا دونك دمتم في رعاية الله على بروشين ان شاء الله.